Ребята, привет. Alors اليوم on se retrouve باش نشوفوا un sujet اللي هو الخدمة في روسيا. Moi je m'excuse شوية على la voix راهي cassée parce que كنت مريض شوية، ça arrive. الحمد لله ça va mieux وماشي هذاك le virus ثاني، donc الحمد لله. Donc رانا قاعدين chez nous, donc normalement y a pas de risque. Alors ال sujet تاعنا c'est le travail en Russie. هاد la première vidéo راح تتكلم على الخدمة بالنسبة للطلبة وبالنسبة للناس اللي جات جديدة في روسيا، حتى في باقي البلدان. يعني كي تروح تتغرب تقريبا يبقاو نفس المواضيع ونفس الخدمات اللي تكون متاحة لك. ومن بعد bien sûr كي تتعلم شوية اللغة، تتعلم شوية، يكون عندك un cercle social، تقدر تتوسع facilement. Alors bon، ولا هاد la vidéo مشات مليح ونشوف بلي ça vous intéresse et cetera، نزيدو نتعمقوا في خدمات واحد اخرين اللي بالك تقدر تخدمهم ب le diplôme تاعك. هنا c'est juste باش ترفد روحك كي تكون جديد ولا تكون تقرا en même temps, d'accord? Donc نشوفوا خمسة خدمات les plus accessibles نقولوا للطلبة ولا الواحد اللي جا جديد، ونسيو نتناقشوا مع بعض على المليحه واللي ماشي مليحة. Alors الحاجة الاولى قبل ما ندخلوا في ال sujet تاعنا، لازم تعرف بلي le SMIC تاع la Russie يتراوح في واحد 12,000 14,000 roubles، اللي هي تقريبا 200 اورو، اللي هي في ال marché noir تاعنا تقريبا 4 ملايين. Bon, دوكا ما نحسبوش كي يطلع ويحبط، mais عامة donc لو كان تبدل بال taux bancaire زيد حبط شوية. Donc واش نقول لك، ماشي بعيدة بزاف على ال SMIC algérien ولا حبيت، يعني دير في بالك بلي ما راحش تترفه. السميك هذا normalement هو المدخول اللي يسمح للشخص باش يعيش معيشة كريمة في هذه البلاد وباش يعيش بها une petite famille، هكذا يقدر ياكل، يقدر يسكن، ويقدر يلبس لهم حوايج محترمه، ماشي معناتها يروح يشري الماركة et cetera. Donc par rapport l'Europe comparé تلقاها باللي 5 fois plus، مرات حتى 10 fois plus le SMIC على 200 euros. Donc راهي قليله برك باش تعرف بلي c'est un pays socialiste، تسمى ما تستناش انك تترفه من روسيا. Maintenant عندك غرض واحد اخر اللي حبيت تجي على جالو وتحوس على خدمة. Donc نبداو في le sujet الاول تاعنا، enfin la proposition الاولى تاعنا. ال proposition الاولى هي الحفافه، donc un diplôme de coiffure. Donc يا اما تجيبو معاك من الجزائر يا اما تتعلم هنايا، mais dans tous les cas, admettons t'es étudiant وحبيت تتعلم الحفافه، donc لو كان تعلمتها في الجزائر وتجي لهنا، donc خلينا من les salons de coiffure اللي بالك يكزيجيو عليك وقت محدد وانت مع قرايتك هذا الشيء ما يكونش مسموح. Donc تقدر par exemple في le foyer، حتى ولو ما تسكنش فيه، mais يكونوا عندك صحاب، un cercle social اللي يقراو معاك، les camarades تاعك، وين تقدر تحفف لهم parce que عندك هذا le diplôme، توري لهم شطارتك، جبت la main، donc عندك شوية خبره من الجزائر وتجي لهنا. Donc ديرها comme un deuxième travail مور ما تكمل قرايتك، تجي وتخدم هذه الخدمة. Bien sûr تدي الشيء اللي راح تربحو في الصالون. Imagine ال salon de coiffure 500 roubles للتحفيفه تاع واحد، انت يعطوك un pourcentage، تدي 150 بالك roubles على une personne. كي تروح تحفف لها وحدك لازم تقول لها تخلصك هاد 150 roubles باش تكون فرق بينك وبين le salon de coiffure، باش هذا الشخص يجي لعندك. و bien sûr لازم تاني المقام، لازم c'est-à-dire يدي قسمته، ماشي يخلصك وتعطيه تحفيفه تاع لو كان حفف روحو تجيه la même chose. Donc لازم تعطيه شوية مستوى في كل حاجة، لازم نخدمو باتقان باش تصح لك. Voilà, donc كيما خممت انت كاين بزاف خمو هكذا. Donc ب un diplôme algérien، علاه هضرت لك على الدبلوم هذه؟ Dans le cas وين تحب تخدم في un salon de coiffure، تحب تطور روحك شوية، ما تقعدش غير في le foyer. Maintenant ولا ساعداتك غير في ال foyer، شوف mais تلقى la rivalité، رد بالك، تلقى الكحالش يروحوا عند الكحلوش، العربي يروحوا عند العربي، والمسلمين عند المسلم. Donc انت déjà عندك l'avantage تاع francophone, anglophone, arabophone, africain et arabe, donc ça va, عندك beaucoup d'avantages. Maintenant reste تكون شاطر. هذه الحاجة الاولى اللي نقدروا نخدموها. الحاجة ال deuxième اللي نقدروا نخدموها هي serveur. Donc un serveur ne nécessite pas هضره بزاف parce que تعطيه المنيو وهو يخير ومن بعد يعاود يقول لك واش يدي. و en général la technologie بدات تلحق للجزائر ثاني la même، donc في la tablette هذيك تكوشي les menus اللي يوري لك هو، donc تقدر ما تهضرش معاه كامل، تتعلم برك les formules de politesse تاع مرحبا بكم، bon appétit, au revoir, voilà، هذا ما كان. Donc pratiquement à part تقول هاد les repas ما عندناش اليوم et cetera. Donc هاد الخدمة مليحة، mais كيف كيف عندك la contrainte تاع الوقت، لازم تشوف مع l'emploi du temps تاعك. Pour les doctorants سهلة parce que ما يقراوش بزاف، pour les autres il faut كي يهضر مع المعلم ويراعي وقته ويشوف les modules كيفاه يقدر يسقم روحو باش يخدم، sinon يخدم في الليل، mais هكذا تولي متعوبه، est-ce que تقدر دير les devoirs maison ولا لا. لا، اليوم ما حش نناقش معاك هذا ال sujet، راح نعطيك الخدمات اللي كاينين. من بعد الوقت هذاك يقعد لك une contrainte كي تكون تقرا. Maintenant واحد اللي ماهوش يقرا جا pour immigrer، normalement هاد la contrainte ما تكونش عنده. Donc يعطيو لك تقريبا 700 روبل، تتراوح في 700، تقدر 500، تقدر 1000. المهم une moyenne تاع 700 روبل في النهار مليحه، معتبره. يعني كي تعرف باللي le SMIG تاعك راهو 12,000، 14,000 روبل، هذاك هو. Donc حاجة راهي فايته le SMIG، mais فيها وقيف بزاف وفيها خدمة بزاف، ترفد وكذا، il faut pas faire de bêtises sinon تخلص من جيبك، راك تعرف. هذه الخدمة ال deuxième. الخدمة ال troisième واللي ما ننصحكمش بها واللي كاينه بزاف هي حمال. حمال تروح n'importe quelle grande surface، donc les supermarchés، les supérettes، et cetera، وت proposer الخدمه نتاعك باللي يا ودي انا نقدر نرفد. لازم برك تكون en bonne santé، تكون assuré bien sûr، ما يحبوش يخدموا واحد au noir، يخافوا عليه. Maintenant ça touche bien، تدي حتى 1000 روبل، 1200 روبل par jour، mais بصح est-ce que تقدر عليها؟ C'est-à-dire ولا خدمت اليوم، c'est pas sûr تقدر تخدم غدوه من داك، من العيا هذاك. بالك ت forcer على روحك، mais ماشي هذا هو الهدف، ماشي نكسروا روحنا. يعني لو كان خدمت هذه الخدمة وتكسر روحك هكذا في الجزائر، تاني تربح قوت حياتك بالك خير من هنا. Donc l'objectif تاعك انك بالك تقرا وتخدم. باش تقرا وتخدم، انا ما ن conseiller كش ت forcer على روحك لهاد الدرجة وين تولي تروح عند الطبيب، دراهم اللي تربحهم من تحطهم في الطبيب من. Mais c'est une proposition. Donc تقدر تاني تخدم حمال، واحد اللي تزيرت عليه و il est obligé يطم شوية دراهم بالك باش يعاود يشري billet d'avion، يعاود يدخل لدارهم ولا حاجة واحدة اخرى. Donc انا نعطيكم الخدمات اللي elle nécessite pas un grand diplôme ولا تاع manutentionnaire اللي يرفد روحو في ال début باش نتفكروا، d'accord؟ ماناش نهضروا على الدبلوم تاعكم، هذيك من بعد ولا مشات مليحة هذه، si ça vous intéresse ندخلوا في les détails. Quatrième و c'est dans le cas وين جيت باش تقرا، معناتها عندك علاقة directe، une relation directe مع l'université نتاعك. Donc ت essayer تصيب خدمة في هذا المجال. واش معناتها؟ تخدم laborantin، تخدم استاذ مؤقت، هذه dans le cas وين راك دير الدكتوراه، دير des cours les élèves في les matières كنت ت maîtriser، بصح il faut prouver باللي انت قادر في هذوك les matières، soit avec des diplômes، soit avec je ne sais pas، mais en tout cas لازم تبين باللي صح راك قادر في هذوك les matières. Et encore كاين la possibilité تاع dans le cas وين ما تكونش ت préparer un doctorat، معناتها ما تقدرش تقري في الجامعه، دير لهم des cours dans la langue étrangère اللي انت ت maîtriser ها. Par exemple تقريهم le français. كاين toujours dans une université مجموعة نتاع des élèves اللي حابين يتعلموا اللغة الام نتاعك انت، عربيه، français، بالك تتحكم في l'anglais تاني. برك il faut chercher هاد les élèves، وثانيا لازم تكون على الاقل متحكم شوية في اللغة تاعهم باش تقول له باللي باب c'est une porte باللغة الفرنسية وهي дверь باللغة الروسيه. لازم تكون تعرفها بالروسيه، parce que هو كي تقول له porte وتوريها له بيدك، ماشي كل يوم هذاك l'objet راح يكون قدامك. تحب تقول له باللي voiture بالروسيه هي машина، ولا ما كانش قدامك une voiture ما تقدرش تشرحها له. Donc لازم تكون تعرف هذه الكلمة اللي هي машина. Donc هذه الخدمة تتطلب عليك يكون عندك على الاقل مستوى صغير في اللغة اللي راك حاب، ولا اللغة الام نتاع les élèves اللي راك حاب تقريهم هذه اللغة الثانيه، يعني اللي انت تتحكم فيها. Donc هذا اقتراح هايل، ولا تخدمه فيه ما تلقاش. علاش؟ Parce que ما تعيش و ça reste dans l'esprit نتاع واحد universitaire intellectuel اللي جاي يقرا بالورقة و stylo. Donc هذه c'est ال meilleure فيها، la meilleure فيها. بقات الاخرى، la proposition، la dernière proposition اللي خممت فيها، وهي un chauffeur Yandex، donc de taxi avec son propre véhicule. Bon، مازال ما درت لكمش les véhicules Lada و les véhicules en Russie شحال يسوا، ونهار نديرهم ان شاء الله تلقاوها في la fin تاع هاد la vidéo. Donc غير تلقاو في la fin تاع هاد la vidéo les voitures en Russie ولا ال prix des voitures en Russie ولا حاجة تشبه لهادي، معناتها راني درتها، وروح شوف السعر تاعهم. En attendant تقدر تشوف هاد la vidéo اللي فيها نتكلم على بعض الاسعار تاع الطوموبيلات في روسيا ونقارنهم مع تاع الجزائر et cetera. Donc ما هضرناش غير على الاسعار، بصح تقدر تدي فكره. كاين واحد الخمسة ولا ستة طوموبيلات bas de gamme، يعني ال prix الحابط كامل، باش تدي فكره. Donc ماشي غاليين كيما في بلادنا، ما تكسرش راسك، ولكن الخدمة متعبه. يعني باش تدي ال 1000 روبل تاعك في النهار لازم تخدم un nombre d'heures كبير. شحال؟ ما نقدرش نقول لك exact، parce que على حسب les courses اللي راح ديرهم، على حسب الوقت اللي راح دير فيه les courses، ولا درتهم في الليل تخلص خير من ديرهم في الصباح et cetera. Mais و l'avantage تاعها c'est que ت activer ها كي تحب انت وتطفيها كي تحب انت. نهار راني disponible نخدم، نهار مانيش disponible ما نخدمش. Maintenant مليحة parce que par rapport لقرايتك ما ت causer لك aucun problème. Donc تخدم غير كي تكون مرتاح، mais كي تخدم كي تكون مرتاح معناتها ساعتين في النهار ما تجيبلكش القوت اللي راك تستنى فيها. باش ت rentabiliser الطوموبيل تاعك برك déjà لازم لك بزاف. و bien sûr qui dit voiture لازم تعرف بلي كاين les pneus d'hiver اللي ما عندناش في الجزائر، البنوات لازم يتبدلوا بين الشتاء والصيف، عندك les pannes، عندك l'essence، عندك. La vignette, etc. Donc هادو كامل bien sûr لازم دير لهم حسابهم, mais c'est une probabilité ou c'est une possibilité, et surtout pour les gens اللي حابين يميغريو هادي par rapport اللي قبلها اللي كانت تاع les gens اللي حابين يقراو. علاش؟ Donc تسهل عليهم الحياه parce que يقدر يخدم de 8 à 4 ولا de 8 à 8 parce que راه قاعد غير داك الشيء، ما يخدمش وما يقراش في الجامعه، donc راهو فارغ شغل. Voilà, donc c'était juste un aperçu. قلت لكم à peu près شحال تقدروا تربحوا بهاد الخدمات. Donc تلحق le SMIG normal، تقدر même dépasser شويه، ولكن التعب المقابل ليهم ما يعيكش dans le cas وين جيت تيميغري، يعيك dans le cas وين جيت تقرا. لازم il faut peser le pour et le contre، تنقص شويه من الخدمه باش تقرا شويه زياده, et cetera. Voilà, c'était tout pour moi. J'espère عجبتكم la vidéo تاع اليوم. Si c'est le cas, ben abonnez-vous, faites-nous savoir avec des j'aime باللي عجبتكم باش نزيدو نهضروا على واش تقدر تخدم بالدبلوم تاعك. Donc ندخلوا avec plus de détails les meilleurs emplois en Russie اللي يخلصوا مليح، اللي مرتاح، اللي تخدم فيهم وانت مرتاح, et cetera. Voilà, donc si vous avez des propositions à nous faire à propos de sujets اللي عجبينكم كيما هذا، ناخذوا وقت باش نواسو des petites recherches ونديروه لكم, y a pas de problème. C'était tout pour moi, c'était لطفي et بسلامة.